هلا متابعين. قصتنا اليوم من الهند، وحدثت العائلة بالأول من يوليو عام 2018. أريدكم اليوم تركزون بتفاصيل القصة من البداية حتى نعيش جو المحقق ونحاول ندخل بتفاصيل جريمة غير مفهومة للآن. عائلة تشونداوات هي عائلة مكونة من 11 فرد. تعيش هاي العائلة بمنطقة اسمها بوراري، يمتلكون دكان صغير بالحي يعتبر مصدر رزق للعائلة، وبنفس الوقت يسد احتياجات الجيران من متطلباتهم البسيطة. كل يوم العائلة يفتحون دكانهم بوقت مبكر، تقريبا الساعة 5:30 صباحا، لكن بيوم 1 يوليو 2018 تأخرت العائلة بفتح الدكان. الجيران قلقوا عليهم فاتصلوا على العائلة للاطمئنان، لكن عائلة تشونداوات ما ردوا على الاتصال. هنا قرر أحد الجيران أنه يروح للعائلة ويطمئن عليهم، لكن لما وصل لاحظ الباب الرئيسي للمنزل مفتوح، وعند ما دخل للمنزل هنا كانت المفاجأة. 10 من أفراد العائلة البالغين، 11 فرد، مشنوقين بحبل نازل من سقف المنزل وعيونهم معصبة بقطعة قماش. أكيد بعد هذا المنظر تجمع الناس حول الجثث واتصلوا بالشرطة اللي أسرعت المكان الحادث. بالبداية خلونا نتعرف أكثر على عائلة تشونداوات وتفاصيل أفراد العائلة والمنزل حتى نوصل للسبب اللي ممكن يخلي عائلة قبل 14 يوم من الجريمة احتفلت بخطوبة إحدى بناتهم، يعني إحدى بناتهم حفيدة العائلة، وكانوا يجهزون لفرحة العرس. تشونداوات أو تشوندافات أو مثل ما كانوا أهل الحي ينادوهم عائلة بهاتية، كبير العائلة كان الأب بوبال اللي توفى عام 2007. الأب بوبال كان يدير أمور العائلة من كل النواحي. بعد وفاته انصدمت العائلة بشكل كلش كبير، وكان لازم تعتمد العائلة على شخص ثاني يقوم بدور الأب بوبال. هسه عرفنا الجد وهو الأب بوبال كبير العائلة، نتعرف على الجدة اسمها نارياني، العمر 77 عام. أما الابن الأكبر اسمه بهامفيش وعمره 50 عام، زوجته سافيتا عمرها 45 عام. بهامفيش وسافيتا عندهم من الأبناء 3، دروف 15 عام، البنات نيتو 25 عام ومانيكا 23 عام. ثاني أبناء العائلة هي الأخت براتيبها واللي عمرها 57 عام، وابنتها بريانكا اللي كانت خطوبتها قبل أسبوعين من الحادثة. وأما آخر أبناء العائلة وحسب التحقيقات المسبب الأول لهذه الجريمة هو الابن الأصغر لاليت، احفظوا الاسم زين لأنه راح يتكرر أكثر من مرة بالقصة، وزوجته تينا 42 عام، وابنهم شيفام اللي عمره 15 عام. هسه تعرفنا على أفراد العائلة بالاسم والعمر، خلونا نتعمق بتاريخ وأصل هالعائلة. العائلة من الطبقة المتوسطة، كانوا يعيشون بقرية صغيرة شمال الهند، وما دام إنهم كانوا يعيشون بقرية إذن هم كانوا مزارعين يعني فلاحين ويعيشون على الزراعة. بعام 1989 الأب بوبال قرر إنه ينتقل إلى المدينة، وعاش هو وأسرته من أبناء وأحفاد جميعهم بنفس المنزل اللي كان مؤلف من طابقين. الأعلى للعائلة يعيشون به، والأسفل كان دكانهم اللي كان مصدر رزق العائلة ومحل تجارتهم. معروفة بالحي عائلة تشونداوات بسمعتها الطيبة، لدرجة أنه سكان الحي كانوا ينادون الجد بوبال المتوفي بابا، والجدة نارياني ماما، بتعبير للاحترام والثقة بهاي العائلة.
نرجع بالزمن للأيام اللي سبقت وقوع الجريمة بالأول من يوليو 2018، وبربط الأحداث اللي شاهدها الجيران واللي وثقتها كاميرات المراقبة حتى نتحصل على صورة واضحة للي صار يوم الجريمة. يوم 28 يونيو، يعني قبل الجريمة ب3 أيام تقريبا، الجيران شاهدوا تينا واللي تكون زوجة لاليت الابن الأصغر للعائلة، هي وابنها شيفام اشتروا مجموعة كراسي، تقريبا يعني 4 كراسي. وبيوم 30 يونيو، يعني اليوم اللي سبق الحادثة، أظهرت كاميرات المراقبة الجيران تينا وهي تحمل أغراض. أيضا ابنها شيفان فتح دكانهم الساعة 10:29 مساء تقريبا، وطلع أسلاك، مجموعة من الأسلاك يعني الوايرات. يعني العائلة كانت تخطط لطقوس معينة من خلال الأشياء اللي اشتروها واللي سجلتها كاميرات المراقبة، واللي من الواضح هي طقوس شنقهم. نوصل بترتيب الأحداث اليوم الجريمة 1 يوليو 2018. عندما وصلت الشرطة لمسرح الجريمة، وشنو كان موجود، وتوثق بملفات الشرطة وكيف كان وضع الجثث. قلنا إنه الجثث كانت معصوبة العين ومقيدة اليد والأرجل ومشنوقة بحبل نازل من السقف، وأيضا كانت أفواههم وآذانهم محشية قطن ومقفلة بشريط لاصق. مكان الجثث كان بالصالة، يعني كانت الجثث مشنوقة بالصالة ومترتبين على شكل دائرة. زين، إحنا ذكرنا 10 مشنوقين والعائلة 11 فرد. وين الفرد ال11؟ الفرد ال11 كانت الجدة نارياني، عثرت عليها الشرطة بالغرفة الثانية بجانب سريرها على الأرض، مقتولة بنفس الطريقة بالخنق. طبعا الشرطة بالبداية اعتقدوا إنه هي جريمة قتل، خصوصا بعد ما شهدوا الجيران بأخلاق العائلة وإنهم قاموا بحفل خطوبة حفيدتهم قبل 2 أسبوع من الحادثة، وكانوا بقمة السعادة هم يحضرون للعرس اللي كان المفروض يتم بالفترة المقبلة. لكن تقارير الطب الشرعي أكدت إنه العائلة توفت بسبب الشنق، يعني ماكو آثار ضرب أو تعذيب أو حتى مقاومة. إذا كانت جريمة قتل ممكن أن يكون أحد أفراد العائلة قاوم القاتل فتكونت كدمة ممكن، لكن ماكو هيك شيء أبدا. اللي خلى الشرطة تتأكد إنه ما حصل لعائلة تشون داوات هو انتحار، إنه ما كانت توجد علامات على السرقة أو إنه أي شيء ينفقد من المنزل. بالعكس، النساء كانوا يرتدون مجوهراتهم، وكاميرات المراقبة ما بينت دخول أي شخص غريب قبل يوم الحادثة. اعتقدت الشرطة إنه العائلة قامت طقوس دينية معينة للتضحية، وهو ما أكد للشرطة إنه هم عثروا على 11 رسالة فردية تقول إنه هم خططوا القتل أنفسهم من أجل الخلاص، على اعتقادهم يعني من أجل الخلاص. وأيضا من الأشياء الغريبة اللي عثرت عليها الشرطة 11 أنبوب تطلع من حيطان المنزل. من ضمن الأشياء اللي عثرت عليها الشرطة محرقة طقسية بزاوية من المنزل يحوطها رماد، من الواضح أنهم استخدموها قبل يوم 1 من الحادثة. وأيضا عثرت الشرطة على دفتر يوميات للعائلة كان مكتوب بخط بريانكا ولاليت. زين، عرفنا شنو الأشياء اللي لقتها الشرطة بمسرح الجريمة والطريقة اللي تم بيها شنق الجثث. خلونا نعرف شنو السبب اللي يخلي عائلة كبيرة مؤلفة من 11 فرد تنتحر بهذه الطريقة الغريبة، خصوصا وإنه سكان المنطقة كانوا يمدحون بأخلاقهم وإنهم أذكياء ومحترمين، وما ظهرت منهم أي غلطة من الساعة اللي سكنوا بيها الحي. خلوني أقول لكم كم نقطة ممكن تكون السبب بإبادة هذه العائلة. عندما توفى الجد بوبال اللي كان يدير جميع شؤونها العائلة، كان لازم يختارون فرد من العائلة يكمل مسيرة الأب بوبال، فاختاروا كلهم لاليت الابن الأصغر. لاليت كانت تعرض سابقا الحادثين،
الأولى حادثة دراجة عام 1988. دخل لاليت على أثرها المستشفى فترة طويلة، واتضح بعدين أنه الحادثة أصابت له جرح بالرأس. الحادثة الثانية عام 2004. وقتها كان لاليت يعمل بمحل نجارة، فتم إغلاق الباب على لاليت وهو داخل المحل عن قصد، واشتعلت النيران بالمحل. ما ينعرف منه اللي حاول يقتله، لكن الظاهر هي كانت محاولة للقتل العمد. بعد هالحادثة لاليت فقد صوته، لكن عندما تم فحص حنجرة لاليت تبين أنه جميع الأوتار الصوتية سليمة، لكن الصدمة أوهمته بالمرض وأنه غير قادر على الكلام. شخصت حالة لاليت بمرض الذهان، وهو مرض نفسي يجعل العقل يتعامل بطريقة غير عقلانية ويا جميع الأمور. وأيضا من أعراض مرض الذهان التهيؤات وسماع الأصوات، وهذه كلها كانت تحدث لاليت. هسه تسألوني شنو علاقة لاليت ومرض الذهان بموت هالعائلة الكبيرة؟ اسمعوا اللي جاي. لاليت كان محط ثقة العائلة ويصدقوه بطريقة عمياء. أوهم العائلة أنه هو كان يشوف الأب وبال الجد المتوفي يعني، وهو يوصيه على الأسرة، وأنه كان يزورهم كل ثلاثاء وخميس وسبت وأحد. يعني الجد المتوفي كان يتواصل ويا لاليت ويوصيه على الأسرة ويدير الشؤون المنزل من بعيد. وأيضا من الأوهام اللي نقلها لاليت للعائلة أنه هو كان على اتصال مباشر بالأب وبال، وأنه هو يوصيه بعمل طقوس التضحية، وأنه هو فعلا راح يجي لإنقاذهم. لذلك تركت العائلة الباب الرئيسي مفتوح على اعتبار أنه الأب وبال راح يدخل من خلاله، الباب اللي أول ما توجه أحد الجيران للاطمئنان على العائلة لقى الباب الرئيسي مفتوح. وفعلا بدأت الأسرة تتدرب على الطقوس من 24 يونيو، وبكل ليلة كانوا يتدربون إلى أن نفذوها يوم 1 يوليو 2018. جميع الجثث كان بجانبها كوب ماء، لأنه لاليت أخبرهم مثل ما كان مكتوب بمذكرته أنه يحتفظون بكوب ماء، وأنه سيظهر لهم وينقذهم الجد وبال بعد أن يتغير لون المي. يقصد الأب وبال على أساس أنه بعد انتهاء الطقوس ويكونون مشنوقين راح يجي الأب وبال وينقذهم بعد ما ترتجف الأرض وتفتح السماء. للأسف اللي صار لعائلة تشون دافات مأساة بمعنى الكلمة، لأن العائلة ما خططت للانتحار فعليا، لكن بسبب اضطرابات ولدهم العقلية وتهيؤات أوصلت العائلة لهذه المرحلة. إن دلت هذه القضية أو القصة على شيء، فإنه من أخطر الأمراض على الإنسان هي الأمراض النفسية، فلازم ما يتهاون المريض بالعلاج، لأنه ممكن أن يشكل خطر على نفسه وحتى على الآخرين، مثل ما صار ويا عائلة تشون داوات بعد ما أهملوا علاج ابنهم لاليت من مرض الذهان. القضية أغلقت على أنها انتحار جماعي على ضوء الأدلة والمذكرات اللي عثرت عليها الشرطة. تم إنتاج فيلم وثائقي يتكلم عن مأساة عائلة تشون دافات وتفاصيل موتهم، اسمه بيت الأسرار. للي يحب يتابعه راح أترك لكم صورة الفيلم بالفيديو. أتمنى أن تكون قصة اليوم عجبتكم واستفدتوا منها. تابعوني وشكراً.